اخ ناصر، ها الاخ l'apprenti. اختي وواطي. غدوة كاين مبادرة بإذن الله بإطلاق 6 حساسين في الطبيعة، صدقة للطبيعة بإذن الله. عامليك غدوة نبعدو بهم وين ما يصيدوهمش إن شاء الله. غدوة نديرو فيديو على المباشر.